مساء الخير احبائي واعزائي. عارف ان انجي يعني ملاك، انطونيوس يعني عوض، بخوم يعني نسر، ايمن يعني مبارك، بولا يعني بافلي، جاكلين مؤنث يعقوب وهو من اصل فرنسي معناه الحمايه، جرجس معناه فلاح، دينا يعني دينونه، ساره يعني اميره، ساندريا يعني حاميه البشر، سيلفيا يعني زهره نادره، صوفيا يعني حكمه، سموئيل يعني اسم الله، شنوده يعني ابن الله، فيرونيا يعني اسم الفتاه التي مسحت وجه المسيح، فيرونيكا يعني الوجه الحقيقي، كريستين يعني مسيحيه، كارولين يعني انسانه، مارتينا هي المحاربه، مارينا يعني جوهره، مريم يعني متمرده. هل تعلم صديقي ايضا ان بقيه الاسماء يعني ميخائيل يعني من مثل الله، مونيكا يعني فريده، ميرنا يعني محبوبه، مينا يعني امين، ناردين هي اسم الطيبه الذي سكب على السيد المسيح، بيشوي معناه السامي او العالي، روماني كلمه يونانيه معناها قوي، يوسف اسم عبري معناه يزيد، يوستينا اسم روسي مشتق من يوستين معناه العدالة، مادونا يعني السيدة العذراء بالإيطالي، ماريز هو اسم مشتق من ماري معناه بحر المرارة، جوي من أصل إنجليزي معناه الفرح والبهجة، جولي من أصل لاتيني معناه الشبابية، ذو الشعر الناعم، إنجي يعني ملاك، أنطونيوس يعني عوض. كلام جميل جدا. هل تعلم حبيبي ان كلمة أبسخريون يعني ابو القوي، ابيب يعني ربيع، استارو يعني صليب، اشير يعني سعيد، اغاسون يعني صالح، افرايم يعني مثمر، افروسينا يعني بهجة، افوميا يعني مديحة، الفريد يعني محامي، اليس يعني نبيلة، امونيوس يعني الدائم، ان يعني النعمة، اندريا هي المحارب، أنستاسي يعني كيامة، أوديت يعني السرية، أوليفيا يعني شجر الزيتون، أياين البراقة الساطعة، إيفيلين يعني حواء صغيرة، إيلاريا يعني مبتهجة، برسلموس يعني ابن توأمي، برشية يعني مبارك، بسادة يعني لهب، بسكالس يعني منسوب إلى عيد الفصح، بسنت يعني طويلة البال. وهل تعلم ايضا ان كلمة بسكالس منسوب الى عيد الفصح، بسادة يعني لهب، بسنتي يعني الاس، بضابة يعني رئيس، بفتاح يعني يفتح، بيموة يعني. مساء الخير احبائي واعزائي. عارف ان انجي يعني ملاك، انطونيوس يعني عوض، بخوم يعني نسر، ايمن يعني مبارك، بولا يعني بافلي، جاكلين مؤنث يعقوب وهو من اصل فرنسي معناه الحمايه، جرجس معناه فلاح، دينا يعني دينونه، ساره يعني اميره، ساندريا يعني حاميه البشر، سيلفيا يعني زهره نادره، صوفيا يعني حكمه، سموئيل يعني اسم الله، شنوده يعني ابن الله، فيرونيا يعني اسم الفتاه التي مسحت وجه المسيح، فيرونيكا يعني الوجه الحقيقي، كريستين يعني مسيحية، كارولين يعني إنسانة، مارتينا هي المحاربة، مارينا يعني جوهرة، مريم يعني متمردة. هل تعلم صديقي أيضا إن بقية الأسماء يعني ميخائيل يعني من مثل الله، مونيكا يعني فريدة، ميرنا يعني محبوبة، مينا يعني أمين، ناردين هي اسم الطيبة الذي سكب على السيد المسيح، بيشوي معناه السامي أو العالي، روماني كلمة يونانية معناها قوي، يوسف اسم عبري معناه يزيد، يوستينا اسم روسي مشتق من يوستين معناه العدالة، مادونا يعني السيدة العذراء بالإيطالي، ماريز هو اسم مشتق من ماري معناه بحر المرارة،
جوي من اصل انجليزي معناه الفوق الفرح والبهجة، جولي من اصل لاتيني معناه الشبابية ذو الشعر الناعم، انجي يعني ملاك، انطونيوس يعني عوض. كلام جميل جدا. هل تعلم حبيبي ان كلمة ابسخريون يعني ابو القوي، ابيب يعني ربيع، استارو يعني صليب، اشير يعني سعيد، اغاسون يعني صالح، افرايم يعني مثمر، ابروسينا يعني بهجة، افوميا يعني مديحة، الفريد يعني محامي، اليس يعني نبيلة، امونيوس يعني الدائم، ان يعني النعمة، اندريا هي المحارب، انستاسي يعني كيامة، اوديت يعني السرية، اوليفيا يعني شجر الزيتون، اياين البراقة الساطعة، ايفيلين يعني حواء صغيرة، إيلاريا يعني مبتهجة، برسلموس يعني ابن توأمي، برشية يعني مبارك، بسادة يعني لهب، بسكالس يعني منسوب الى عيد الفصح، بسنت يعني طويلة البال. وهل تعلم ايضا ان كلمة بسكالس منسوب الى عيد الفصح؟ بسادة يعني لهب، بسنتي يعني الاس، بضابة يعني رئيس، بفتاح يعني يفتح، بموة يعني. هل تعلم صديقي ايضا ان بقية الاسماء يعني ميخائيل يعني من مثل الله، مونيكا يعني فريدة، ميرنا يعني محبوبة، مينا يعني امين، ناردين هي اسم الطيبة الذي سكب على السيد المسيح، بيشوي معناه السامي او العالي، روماني كلمة يونانية معناها قوي، يوسف اسم عبري معناه يزيد، يوستينا اسم روسي مشتق من يوستين معناه العدالة، مادونا يعني السيدة العذراء بالإيطالي، ماريز هو اسم مشتق من ماري معناه بحر المرارة، جوي من أصل إنجليزي معناه الفوق الفرح والبهجة، جولي من أصل لاتيني معناه الشبابية ذو الشعر الناعم، إنجي يعني ملاك، أنطونيوس يعني عوض. كلام جميل جدا.